يا اسلام. الكره لكور باراكوف. لا بابا جول. لا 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 كوكورين يفتح مجال التسجيل لصالح المنتخب الروسي له من جول. هدف مباغت، هدف مباغت من اروع ما يكون من قبل اللاعب كوكورين. معلش خلوني نقول لكم معلش. شوف استغلوا فرصة سفيان فغولي غير موجود، توزيعة من اروع ما يكون. بابا هدف في منتهى الروعة سجلوا اللاعب الكسندر كوكورين على يسار الحارس ريس مبولحي. لا تقدر عليها لا انت يا ريس مبولحي ولا انا ولا غيرك ولا انا وانت مجتمعين. هدف مقابل 0 لصالح منتخب روسيا في بداية هذه المباراة بالضبط عند الدقيقة 7. المباراة راح تكون حلوة، المباراة راح تكون حلوة وشاقة ومتعبة وجميلة من دون شك. هدف مقابل 0 لصالح المنتخب الروسي من امضاء الكسندر كوكورين. السيناريو الافضل للمنتخب. مخالفة من ياسين. عودة دفاع المنتخب الروسي. جمال مصباح باقي في الخلف، كل اللاعبين الروس في منطقتهم. ياسين ابراهيم يرفعها الى جول. جول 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 يا اسلام. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر يا اسلام. قلت لك باننا نشم في رائحة الهدف. الجزائريون يعودون يعدلون ويفرحون. يا له من هدف يا اسلام يا اسلام يا اسلام. هدف التعادل لصالح المنتخب الجزائري في الربع ساعة الأول من عمر المباراة. الله أكبر يا إسلام الله أكبر يا إسلام. جول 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 جول. إسلام سليماني يعدل النتيجة يا إسلام. هدف التعادل يا ضايد، هدف التعادل يا ضايد. عدلنا النتيجة أمام الروس. هدف مقابل هدف يا إسلام. نعم أنت يا إسلام مهما كان الحال يا إسلام. برافو. هدف التعادل من كرة ثابتة كنا نشم في هذا الهدف، كنا نشم فيه جاء الهدف. الله